السلام عليكم ورحمة الله أصدقائي متابعين قناة Arabic SketchUp في كورس الأوتوكاد معانا الدرس الثالث وهنشرح فيه بداية أوامر الرسم معانا. هنفتح نموذج جديد أو نافذة جديدة زي ما احنا قلنا من حرف الزائد هنا أو من ستار دروينج أو نعمل كنترول حرف N. لما نعمل كنترول حرف N هيظهر لك حاجات كده فأنت هتستغرب إيه الفرق ما بينهم؟ إحنا بنستخدم في مصر أكاد أيزو. الفرق إن أكاد أيزو بتشتغل بالمتر وإحنا في مصر شغالين في المتر. أوكي فهنعمل أوبن. طبعا لو انت بتفتح الكاد لاول مره فانت عليك انك تعمل حاجه مهمه جدا. تدوس كليك يمين، تدخل على الاوبشنز عندنا، بدخل على السلكشن واكبر ديت هي بتكون صغيره قد كده فانا بكبرها وبكبر ديت، وكذلك بدخل على درافتنج بكبر دي وبكبر ديت. طب دي بيفرقوا معايا ايه؟ بيفرقوا في الشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي، هو شكل زي الصليب اللي احنا شغالين بيه دلوقتي اهوت. لو احنا بصينا كده شايفين اللي احنا ماشيين بيه شكله كبير ازاي، غير لما يكون صغير فانت هتوجع عينك ومش هتعرف تحدد صح. تمام. لو بفتح نموذج جديد او مشروع جديد او بدايه رسمه جديده فاشوف اليونت بتاعي، واليونت هي وحده القياس اللي انا بستخدمها. اعتمادنا كامل في برنامج الكاد بيكون على حاجتين: الماوس على ايدك اليمين وشمالك بيكون الكيبورد. اكتر الحاجات اللي انا بختارها من هنا بالظبط كده، بدل ما بختارها بالماوس بختار الشورت كات بتاعي ومن عن طريق الكيبورد. اللي انا مثلا لو دوست حرف ال هيقول لي انت عايز لاين ولا عايز ايه، فبختار اللاين، فاقول له مثلا اعرف اللي انا عايز اللاين والكلام ده. تمام. فدلوقتي في حاجه هندوس عليها وهي بالظبط اسمها انبوت من هنا كده، او هندوس على F12 او من هنا بالظبط الثلاث شروط، وتختار مثلا دايناميك انبوت لو هي مش ظاهره معاك من هنا وتفعلها. طب دي مسؤوله عن ايه؟ مسؤوله ان انا لما اختار لاين او سيركل او ريكتانجل بيظهر لي المربع اللي احنا شايفينه الابيض ده وجنبه المربع الثاني، عشان يقول لي مثلا انت الخط ده محتاجه طوله قد ايه، الخط ده مثلا السيركل دي بالظبط هتفتح قطرها قد ايه، ونص القطر قد ايه، زي ما تكون انت بتمسك خط معاك مسطره. تمام. يعني لو ما ظهرتش معاك كده لا اما تدوس F12 لا اما تفعلها من هنا. لو بصينا كده هنلاقي مش متفعله، فبفعلها من هنا. معلش بس ما رضيتش اعمل F12 عشان لو عملتها ممكن الشاشه تقفل معايا، شاشه التسجيل. نيجي دلوقتي نبدا معانا اول حاجه وهي اللاين. الخط معايا، الخط ده ممكن اجيبه بثلاث اوامر معايا: لا اما من هنا ادوس عليه، لا اما ادخل على دروب من فوق لاين اول واحده، لا اما ادوس زي ما انا قلت لكم حرف ال، ادوس حرف ال. لو دوست حرف ال هيقول لي هو انت عايز لاين ولا عايز ايه، لان اخترت بس حرف ال ما حددتش ال فبدوس حرف ال قال لي لاين. خدت اللاين بالظبط كده هلاقي بيقول لي سترايب فيرست بوينت، اللي انا اختار اول نقطه، فقلت اخترت اول نقطه هنا. هيقول لي اختار النقطه الثانيه، اختار النقطه الثالثه، عايز ارجع واحده اعمل اهي او كنترول زد. تمام. عايز اقفل بيقول لي كلوز مثلا، اروح اقفل كده. لو انا ما قفلتش يعني معلش، لو انا ما قفلتش كده وعملت كده هو هيقفلها لوحدي لاول نقطه هي اتعملت. يعني مثلا جبت كده لاين، عملت كده هيقفلها لاول حركه معايا. تمام. ممكن امسك اللاين ده واقول له مثلا انا عايزه ناحيتي كده اعمل لي على 50 متر. يا صغيره قوي صغيره قوي يا لهوي. احنا طبعا ما ظبطناش اليونت بتاعنا. تمام، ما اتكلمناش احنا في اليونت معلش. فاليونت هندوس حرف اليو ان وندوس انتر، هنخليه بالمتر معايا. اوكي. فندوس مثلا هنا كده نقول له انا عايز مثلا ديت 20، فيفهم ان دي 20 متر اهي. دي كده بقت 20 متر. اوكي. دي 15 مثلا في ديت كده. تمام. يعني مثلا لو انا اتحركت دي كده بيقول لي دي 16 متر اهي، شبه احنا شايفين 6 متر كده السالب مثلا الناحيه دي 18 مثلا، ادي مثلا نخليها 25 متر. دي 25. اعرف ازاي انها 25؟ ممكن اجي بس على نوتين كده واقول له اعمل لي دايمنشن، دي 25. تمام. يبقى انا بالظبط كده اللاين بتاعي بحركه ممكن من عن طريق الشاشه على طول. تمام. طب لو انا مثلا مش عايز اجيبه من عن طريق الشاشه، حلو، وعايز اجيبه من طريقه الزيرو زيرو، اوكي، من طريقه الاكس وواي. فمن طريقه الاكس واي اول حاجه قبل ما ادوس اي نقطه واي حاجه وانا بس كده مختار بس اللاين معايا، اروح مثلا بختار زيرو، الكتاب لي هنا زيرو، ادوس عند حرف الواو
هيقول لي عايز النقطه الثانيه فين، اقول له 0 برضه. دي معناها ان الاكس في 0، الاكس في 0 هنا والواي في 0. دوست انتر هيمسك لي الخط من البدايه معايا. تمام تمام. نقرب كده شويه عشان انا عامل الابعاد كبيره. هيجي فيما بعد يقول لي ايه، طب انت عايز النقطه الثانيه فين؟ النقطه الثانيه ممكن اتحركها في اي مكان، امشي كده وامشي كده، او اتحركها برضو عن طريق النقط معايا. اقول له مثلا عايز 53 في الاكس، يعني يكون ماشي على مستوى الاكس هنا كده 35 متر. حلو. وادوس على حرف الواو واقول له حطها لي. بص ادي اهو، ده كده 35، شايفين اهو، ده كده هنا ال 35 بتاعه الاكس. واقول له حطها لي عند ال 60 اهي. بقت بالظبط هنا هو اتحرك من هنا كده 35 اهي بالظبط، اتحرك من هنا 35 ونزل من هنا 60، مشي من هنا 35 على محور اكس وطلع 60 على محور الواي. تمام تمام. ده لو عايز استخدمه بحوار ان انا عايز اعمل المحاور بتاعتي اللي هي زي اكس واي والكلام ده. تمام تمام. طب افرض دلوقتي عايز اعمل اللاين بتاعي على مستوى زاويه معينه. تمام تمام. خلينا متفقين ان مستوى الاكس ده هو مستوى الزيرو بتاعي، يعني من بعدها هيبدا العد بتاع بالظبط كده بتاع الزاويه معايا. بمعنى ايه بالظبط؟ بمعنى ان ده كده عايز دي كده بالنسبه لي زاويه 90. تمام تمام. دي كده بالنسبه لي زاويه 45. كلهم بداوا ال 45 وال 90 من نقطه الزيرو المستويه المحور ده، وهو محور الاكس محور الزيرو، من هنا من 0 ل 180. تمام تمام. فانا بالظبط رسمت خط اهوت. بعد ما رسمت خط واحد قال لي معلش يا فندم انا كنت محتاج ان الخط ده التاني يجي على زاويه مثلا 30، خليها 65. حلو حلو. فهعمل ايه بالظبط؟ اول حاجه بعملها انا عايز اشوف الخط ده طوله هيبقى قد ايه. فمثلا حطيت طول الخط بتاعي 23 32 قصدي. عايز اجيب الزاويه. طب هل اعمل الزاويه ازاي؟ هنروح دايسين حرف الشيفت مع حرف الواو. هيقول لي شايف علامه اكبر اهيت، نخليها مثلا 65. بقت الخط ده بقى طوله 32. طب الزاويه ديت هتبقى 65 زي ما احنا اخترنا. نيجي نبص كده بقت 65. تمام تمام. يبقى حاجه بسيطه. يبقى الخط احنا بنعمله يا اما امشي بالخط كده في اي حاجه انا محتاجها، اقول له مثلا دي خليها 50، بعدين في ده 70، بعد كده في الاتجاه ده كده حسب انا ماشي كده لاين عادي فري كده 12. الا امشي عن طريق اللي انا بختار النقط، اختار مثلا زاويه 10، ده حرف الواو ل 10. تمام. ادي 10 من سم من 10 سم، بعدين اقول له مثلا النقطه الثانيه كانت مثلا 35، لا خليها مثلا 102 125 حرف الواو في 160. دي بقت النقطه الثانيه. تمام تمام. جايبها مثلا من جوجل ايرث. يا اما الحاجه الثالثه معايا ان انا اعمل الزوايا بتاعتي. تمام تمام. ده كده كان اللاين معايا. حاجه بسيطه جدا هناخدها في السناب معايا، قصدي في حاجه اسمها بالظبط كده لو بصينا هنا كده اسمها اورسو. تمام. طب دي عباره عن ايه؟ هنا بيقول لي كده لو انت بصيت هتلاقيها معموله زاويه، الزاويه 90 يعني. هنا ما بفعلها كده او ادوس اف 8. تمام. انا عامه بشتغل بالشورت كارت بس انا عشان بس افهمها لكم من تحت. دي بالنسبه لي الحته دي كده بالظبط ما بيخليش الخط اللي يمشي كده كده واطلع كده اتحرك كده يمين شمال فوق تحت، كلها بزوايا ال 90 بتاعتي. تمام تمام كده اهو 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 اهو. ده لو انا مثلا معايا بيت همشي بيه كده احسن مثلا لما اجي امشي فري. يعني انا لو ما اخترتش ديت او دوست اف 8 هضطر ان انا امشي فري كده، فممكن ما تظبطش معايا ان دي مثلا 90، دي كده ما تظبطش معايا ان دي 90. نيجي مثلا نعمل خط كده، نيجي ناخد الزاويه كده، نيجي نبص على الزاويه. تمام. دي جت معايا حظ ان دي كانت 90. ممكن غيري مثلا وانا بعمل اي خط كده ما يساويش ان مثلا دي 90. هل دي ممكن تكون 90؟ نيجي نبص كده، لا دي 91. فدي هتسبب لي مشكله كبيره. فانا بستخدم دي كتير جدا
في كل الحالات وكل الاوامر. لما اجي اعمل خطوط المحاور بتاعتي بستخدمها، لما اجي اعمل بيت، اي منشأ، اي حاجه ماشي على خط مستقيم فلازم استخدمها. الاختصار بتاعها F8. تمام. بالظبط زي ما احنا بنقدر نستخدم الخطوط المستقيمه، فلو دوست على بعضها هنا هنلاقي حاجه اسمها بولار تريكنج، ودي عباره ان انا بالظبط هنا بقول له زوايا، ان الخط بتاعي يجي على زوايا معينه. يعني مثلا خليته على 90 180 270. فاول مثلا ما امشي كده بص اهو بيقول لي كده هل انت عايز تكمل كده؟ طب او الزيرو، شايفين اهو الصفر، او 360 200، لا دي 360 دي 270. تمام. طب لو جيت مثلا اخترته تاني، دي برضو اختصار اف 10 45. دي كده ماشي على 90 45 الزيرو 45. يعني حتى لو دوست كده وجيت عملت زيرو كده، ثم جيت مسكت الدايمنشن بتاعي وقلت قيس لي الزوايا ديت، وجيت ابص هلاقيها 45 بالظبط. برضو نفس الحوار، دي كده 135. جينا نقيس، يلا حبيبي يلا 135. جينا بصينا على ديت استخدمت ال 30 60، بقت تمشي زيرو وامشي في ال 30، في نفس الوقت امشي في ال 60، في نفس الوقت امشي اهي، وبعد كده مضاعفاتها 120 150. حلو. بعد كده نيجي نمسك الرقم ده ونعمل كده، نمسك الرقم ده ونعمل الرقم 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 كده. نيجي نبص ادي 30 60 90 120 150. اخر حاجه نتكلم عليها في الدرس هي ان انا لو دوست انتر او دوست مسطره يرجع لي الامر اللي فات. يعني انا كنت شغال باللاين اهو وخلصت اللاين وطلعت منه من غير قصد وعايز ارجع له تاني، بدل ما ادوس هنا لاين او ادوس حرف ال لو دوست انتر اهو لاين تاني ويقفل معايا. لو دوست مسطره نفس الكلام ويقفل معايا، ويفتح يقفل معايا. كده يكون خلصنا حلقة النهاردة. حلقة جميلة وبسيطة جدا بإذن الله هتسهل معانا بقية الأوامر التانية، وهنكتب تكات في النص تكات دي تكون حافظها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في قناة Arabic SketchUp.